السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راني جبتكم recette تاع غراتان يجي بنين بزاف، même اللي عنده صغار ما ياكلوش فلفله، ما ياكلوش البصل، في هذا الغراتان ما غادي يبان ni فلفله ni بصل، يجي juste بنين وصاي. نبداو les ingrédients. عندنا هنا بطاطا تيدي قليناها، نجمو نفوروها mais في البنون مقلية تجي خير. عندنا حبه فلفله حمراء râpée رابيناها، نجمو نديرو خضرة، حبه بصل كبيرة مقطعه petits dés، شوية viande hachée كفته، عندنا شوية معدنوس، ثوم غبرة، الحرور، الملح، مغرف موطارد. كيما قلت لكم هذا الغراتان فاش يجي مليح ملي عنده غير شوية كفته بحالك شديريها نديرو هذا ال gratin parce que ما يكونناش كفته بزاف. نحكمو المقله تاعنا نديرو فيها شوية زيت، نقليو فيها البصل. من بعد ما تقلانا نزيدو عليه الفلفله الحمراء râpée رابيناها بالجهة الكبيرة، نجمو نديرو فلفله خضراء كما راكم تشوفوا ما تبانش كاع من تتقلى، c'est bon تطلق غير البنون تاعها، mais كيما الصغار اللي ما يبغيهاش ما غاديش تبان له. ونخليوها تتقلى مع البصل، نبلعو عليها. من بعد ما تقلات لنا نخلطو مليح ونزيدو la viande hachée الكفتة. كما راكم تشوفوا درت غير شوية ما درتش بزاف. نخلطوها مليح معاهم. ونزيدو les épices اللي هما ثوم غبرة، شوية حرور، شوية ملح، مغرف la moutarde، معدنوس خلوه من بعدا. اللي ما عندهاش ثوم غبرة يدير سنة ثوم ولا زوج، هي de préférence ثوم غبرة تجي فيه بنه ماشي كيما الثوم râpé. نخلطو مليح. après نزيدو المعدنوس اللي قطعناه صغير، نجمو نزيدو شوية قزبر mais انا ما درتهش، درت juste المعدنوس. ونبلعو عليها ونخلوها طيب. نروحو نوجدو la sauce béchamel تاعنا اللي فيها مغرف تاع دهان. انا شحال ما نديرو دهان شحال ما نديرو فرينه. كما انا هنا زدت زوج مغارف فرينه، alors زدت الدهان. voilà وندير شوية حليب وخلط، نديرهم فوق النار قد ما طيب لنا الفرينة، نعاود نردها ونزيد عليها الحليب. ونجمو ندوبو الدهان تاعنا من بعد ما يذوب لنا، نزيدو عليه الفرينة نخلوها طيب، من بعد نزيدو الحليب. هنا زدنا les morceaux تاع فروماج، انا شحال ما بغينا اختياري، ونزيدو شوية حرور مخلطه مع noix de muscade جوز الطيب، ونخلطو نردوها فوق النار. من بعد ما يذوب لنا الفروماج تاعنا والفرينه تزيد الطيب كما راكم تشوفوا ما تجيش ثقيلة بزاف، وهنا راهي عادة حامية c'est normal، c'est pour ça تبان لكم خفيفة. من بعد ما طاب لنا هذاك البصل والفلفله والكفته نخلطوهم مع البطاطا اللي قطعناها petits dés وقليناها. voilà نخلطوهم كاع. هذا الكراتان يجينا مشمخ ما يجيش ناشف، même هذيك الفلفله طلق فيه واحد البنه. نزيدو شوية تاع sauce béchamel، ما نديروهاش كاع. ونخلطو. هنا راهي على الحامية، هي automatiquement غادي مين تبرد la sauce تاعها غادي تتقل. نحكموا les ramequins تاعنا ولا les moules تاعنا من بعد ما كنا دهناهم بشوية دهان، نحطوا فيهم هاد البطاطا. كما راكم تشوفوا ما تجيناش ناشفة، ما تجيش كاع ناشفة. هنا كي نبداو نخدمو نشعلو ال four تاعنا من الفوق ولا من تحت، l'essentiel باش يحمى. De préférence نديروهم individuel باش ناكلوهم direct، sinon نديرو واحد كبير ونقسموه. نزيدو من فوق la sauce béchamel، voilà نعمروها كاع من الفوق، ما نكثروش بزاف mais نعمروها يتغطى لنا الوجه تاعها. ونزيدو شوية fromage râpé، وندخلوهم لل four. كما راكم تشوفوا كلشي طايب. Alors غير يحمر لنا الفرماج من الفوق نخرجوهم. نتمنى تعجبكم la recette وتجربوها ان شاء الله. راني قطعت هنا قدامكم شوية باش تعرفوها بلي ما تجيش ناشفة. À la prochaine ان شاء الله، بسلامه.